السلام عليكم. في اطار الاستعداد دائما المراجعه ديال هذا العام، ليكزارسيس اللي درنا اليوم هو ريزودغ لي زيكواسيون سويفونت. لي زيكواسيون كنبداو من الوحده سامبل وكنبقاو غاديين كنعقدوا شويه ليكواسيون باش نعرفوا كاع كيفاش كنحلوا لي زيكواسيون كما كانوا. دونك x - 5 x - 5 égale 0. دونك هادو سامبل، يعني x égale -5 كتجي هنا كتولي 5. دونك la solution de l'équation est 5. يعني بلا ما نكتب لكم لا فراز. moins x plus 3 égale 0. هنا كنديروا لي زيرور اللي كديروا، تحولوا 3 لهنا كتعطيكم moins 3 وكتجيو كتقولوا دونك la solution de l'équation est moins 3. ولكن شنو هو résoudre une équation؟ c'est trouver la valeur de x. يعني خصنا نلقاو x ماشي moins x. دونك هاد الموان هذا خصو يتحيد، وباش يتحيد هاد الموان خاصني نضرب هنا في موان 1 ونضرب هنا في موان 1 باش تعطيني x égale 3. دونك la solution de l'équation est 3. مزيان، l'équation 3 هما اللي من l'équation اللي كيكونوا ساهلين الحل ديالهم. x - 1 فاكتور دو x - 1 égale 0. ما تمشيش دير ديفلوبمون، راه ملي كديروا ديفلوبمون ملي كتنشر ليكواسيون، ملي كتنشر هاد ليكسبرسيون كتولي عندك ايكواسيون دو دوزيام دوغري، وانت في كاتريام يعني مازال تكون في ترون كوما الا درتي داك الغلط غتصحو حيت انت عارف كيفاش تحلها. خصنا الدالتا باش نحلو ايكواسيون. اذا هنايا هادي لو برودوي ايكال 0. ملي كيكون عندنا واحد الضرب جداء عددين كيعطينا 0، يعني واحد فيهم كيساوي صفر اولا بجوجهم كيساويو صفر. اذا كنديرو x - 1 égale 0 ou bien de x - 1 égale 0. وكنحلو كل ايكواسيون بوحدها. دونك موان 1 غتجي لهنا غتولي 1 2 x égale 1 حيت موان 1 خصني نحول هادي الاولى ماشي 2 موان 1. دونك هنا غنقسم هنا على جوج وهنا على جوج غتعطيني x égale 1 2000. علاش؟ حيت دائما هادشي كنقولو حنا بعض المرات كنقولو شي حوايج وندوزوهم ولكن كاين اللي مكيفهمش. اذا علاش قسمنا هنا على جوج؟ بوغ سامبليفي بار 2 باش تختزل بهاد الجوج، وكتبقى ليا x égale 1 demi x égale 1. دونك ماشي une solution، deux solutions. Les solutions de l'équation sont 1 et 1 demi. وانا حليت l'équation. la quatrième équation يعني هذه حتى هي سامبل، غنحولو 2x عندنا 2x moins 4 égale 1. غنحولو moins 4 هي الاولى، حيت كاين دابا اللي شنو كيدير x moins 4 égale 1 demi ياك، حيت حنا نحول هاد الجوج وقسم على جوج صافي. وهاد moins 4 هادي مسكينه فينا هي. راه الا بغيتي دير هذيك القضيه ديال تقسم على جوج خاصك تقسم هنا على جوج. اشنو قلنا؟ نقسمو هادشي كامل على جوج باش يكون هادشي صحيح. وشوف دابا الا درنا هاد الخدمه هادي راه مشينا عاوتاني نجيبو واحد الدويره اننا خصنا 2 x ما يمكنش نختزلو هنا حيت كاين موان. اذا خصنا نفرقو 2 x sur 2 moins 4 sur 2 égale 1 demi وكتبقى غادي وكتكون داكشي كيولي كومبليكي. اذا علاش مالي على هادشي؟ غنجي غنحولو moins 4 وغتولي بليس 4 1 بليس 4. دونك 2 x égale 5. وديك الساعه ملي كيكون عندي غا 2 x بوحدو هنا ما كاينش اللي مبرسطو، ما كاين حتى شي واحد شد مع السحاب. دونك جو ديفيز باغ 2 وكيبقى ليا x égale 5 sur 2 باش تقتاد هادشي. دونك لا سوليسيون دو ليكواسيون اي 5 sur 2. دونك نتوما اوبليجي باش تكتبوا هاد لافراز. La l'équation 5 moins x plus 5 moins 2x moins 3x plus 5 égale à 3. La même chose هنا عاوتاني نحيدو هاد بلس 5 هي الاولى، ولكن نردو معايا البال حيت هنا لي زيكواسيون مكنعاودوهمش كل وحده وعندها سميتو ديالها باش كتحل. هنا ملي لقينا 2x ها حنا لقينا moins 3x 3 moins 5 هي moins 2. هادشي داير نومبر غولاتيف صافي خصكم تجاوزو. تماركاو عليك 5 ماركيتي 3 يعني خاسر بجوج. شري واحد الحاجه ب5 دراهم بعتيها ب3 دراهم خاسر 2 دراهم موان 2. ملي كنبغي نحيد هنا كاينين دي زيراف بلاش كيقول لك x égale moins 2 sur 3. كيقول حيت موان 3 تحولات ليه غتبدل ليها لو سي. ولكن شنو حولتي انت؟ راه حولتي برودوي
ودرتي لا ديفيزيون. اذا انت ما داخلش في ديك موان 3، راه ماشي عندك موان 3 بلس اكس باش حولت ليها تولي موان 3، لا. اذا غنخليها موان 3. وحتى الا خفتي دير هذا الخطا هذا غنجي موان 3 اكس ايكال موان 2. اشنو غندير؟ دونك جو ديفيز باغ موان 3 لي دو نومبر، يعني كنقسم على ناقص 3 هنا وناقص 3 ليه علاش؟ باش نسامبليفي باغ موان 3 كيبقى ليا اكس ايكال موان سور موان هي بلس 2 tiers. Donc la solution de l'équation est 2 sur 3. Après, on passe à l'équation 6. 3 facteur x, 3 facteur x moins 2 égale à 3x. هنا ما عندي ما ندير حتى نحيد لي بارونتيز، ولا حتى الا بغيت نقسم على 3 انا نقسم هنا على 3 باش نحيدو على 3 مزيان، حيت هنا عندي لي بارونتيز. انا كنفضل نحيد لي بارونتيز، غندير ديفلوبمون كنسلم على بابا 3x كنسلم على ماما موان 6 إيكال 3x، ولكن عندي هنا x وعندي هنا x. اذا شنو غندير؟ خصني نحول واحد لو مومبر لي زيكس لواحد لو مومبر. غنجيب هاد 3x لهنايا، هادي غتبقى بلاصتها غتبقى 3x، غنجيب هادي لهنا غتولي موان 6، غنحول هاد الجهه الاخرى غتولي بلس 6. 3x موان 3x كاين اللي كيدير فيها x 3 دراهم، حيدتي منها 3 دراهم هي زيرو، ربحتي 3 دراهم وخسرتي 3 دراهم زيرو، دونك هي زيرو ايكال 6. وديما كيما قلت لكم بزاف ديال لي فيديو ملي كنديروا ديك 0 اكس غير باش نفهموا مزيان شنو كندير، اشنو هو العدد اللي غنضربو في 0 باش يعطيني 6. ما كاينش، حيت 0 اصلا ما كيساويش 6، دونك سي امبوسيبل. دونك l'équation n'admet aucune solution. غنمشي ليكواسيون الاخرى اللي فيها لي فراكسيون. اشنو عندي 2x moins 1 sur 3 plus 2x plus 1 sur 2 égale à 3 sur 2 plus 5x sur 6. هنايا احسن حاجه واسهل طريقه هو انني ندير لو دينوميناتور كومان باش يتحيد، حيت ملي غنضرب في العدد هنا وهنا كيمشي كيبقاو ليا ما كيبقاوش عندي فراكسيون، كتولي عندي ايكواسيون سامبل بحال هادو اللي درت هنايا. اذا كنشوفوا لو دينوميناتور كومان اونتر 3 et 2 et 6، دونك هي 6. دونك هنايا غنجي لهنا وندير 2x moins 1، دونك هنا غنضرب في 3 fois 2 وحتى هنا كنضربو فوا 2، ولكن هنا راسي كاين ايغور هنا، يعني خصني ندير كلشي ونضربوها في الجوج بليس لا ميم شوز هنا عاوتاني 2 x بليس 1، دونك جو ملتيبلي 2 باش تعطيني 6 باغ 3 وحتى هنا كنضرب في 3 ايكال لا ميم شوز هنا 2 فوا 3 3 فوا 3، ماشي كندير داكشي اللي بغيت، اللي ضربت هنا باش يعطيني 6 كنضربو الفوق. هادي ما غنضربها حتى في شي حاجه، الا بغيت نضربها في واحد ما بغيتش نخليها 5x sur 6 لان ديجا سي ان دينوميناتور كومون. غنجي دابا ندير اشنو غيبقى ليا، نقدر نحيد لي دينوميناتور من دابا، نقدر ندير هنايا لو ديفلوبمون 2x، دونك غتعطيني 4x، ولا نخليهم حتى الاخر من الافضل، حيت فاش كيكونوا لي سين موا هنايا كيكونوا دي بروبليم ديال لو سين. اذا مادام عندي هنا 6 6 6 6 بحال ضربت هنا في 6 وهنا في 6 غيمشي لو دينوميناتور كومون. شنو غيبقى ليا؟ غتبقى ليا 2 فاكتور 2x moins 1 plus 2x plus 1 fois 3 égale à 3 fois 3 plus 5x. كاين دي زيلاف اللي غيقول لك نقدر نحيد لي بارونتيز هما الاولين تقدر تحيدهم، ولكن متى كيوقع داك الخطا الا كان عندك هنايا موان وكتحيد لي بارونتيز وهاد الموان كيحكم على كلشي. اذا من الافضل نخليوها هكا باش ملي غنجي لهنايا 2 فوا 2 اكس كنسلم على بابا 4 اكس كنسلم على ماما موان 2 بليس الا كان عندك هنا موان كيتبدلوا لي سين. هاد 3 راه بحال الا كانت هنا بحال الا كانت هنا، نقدر نحيدها من هنا ونجيبها لهنا راه بحال بحال. كنسلم عاوتاني على بابا 6 اكس كنسلم على ماما 3 فوا 1 هي 3 ايكال 3 فوا 3 سي 9 بليس 5 اكس. مزيان غنجيب دابا لي زيكس لواحد الجهه، كاين هذا وهذا غيبقاو بلاصتهم، كاين هاد 5 اكس هو اللي غنجيب لهنا غيعطيني موان 5 اكس. 9 تبقى بلاصتها
moins 2 غنحولها لهنا غتولي plus 2. 3 غنحولها للجهة الأخرى غتولي moins 3. 4x plus 6x هي dx moins 5x هي 5x. 4 دراهم زدتي عليها 6 دراهم هي 10 دراهم، حيدتي منها 5 دراهم كتعطيك 5 دراهم. 2 plus 2 9 plus 2 c'est 11 moins 3 c'est 8. انا دا ولا عندي داكشي سامبل دونك هنا جو ديفيز باغ 5 ولا نحول 5 ديريكت pour simplifier par 5 كيبقى لي x égale à 8 sur 5. donc la solution de l'équation est 8 sur 5. دونك نتمنى انكم استفدتوا من الفيديو ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.